والاخوان، اش بان لكم في المنتخب الوطني المغربي اليوم امام المنتخب العماني؟ الاخوان، صراحة المباراة ديال الاعصاب، المباراة كتلعب على الاعصاب. خلينا من وهذا حمد الله حتى هو، والكره ميته مره، هو كيهز رجلو. اش هاد الطريقة ديال اللعب؟ وفين تعلمتي انت هاد اللعب؟ وفين؟ والله ما فهمت الاخوان، تبقى يدخلني التناوي. واش هاد خانه عنده معاه شي حساب؟ واش كيفاش يعني؟ بحال كتشوف فيه ضربه يعني بالعاني، بحال كتشوف فيه. انت صاحبي عييتي ولا شي حاجه، قل له يبدل لك، خروج، ماشي درزي المنتخب على قدو، فهمتي؟ والشعب المغربي كامل كيتفرج وانت هايز رجلك بديك الطريقة هذه. شنو هي هذه الكره هذه؟ وشنو هي التباديله هذه؟ وحمد الله عمي ديالي طحتي مع المنتخب العماني، عنده الهجوم تا هو ميت، الهجوم عنده مشلل مرة. وما طحتي عمي ديالي مع شي منتخب واحد اخر، تخرجتي اليوم بشي 4-0 ولا 5-0. اش بان لكم الاخوان في المنتخب الوطني المغربي اليوم؟ لكم التعليق الاخوان، ولكم التعليق حتى لهاد حمد الله، هاد الضربة اللي ضربها خانه هذا. والكره اصلا يعني ميته، تا كشي شي هجوم خطير ولا شي حاجة وديتي الحمراء، ونقولوا هاني السي حمد الله، يعني برافو عليك، راك درتي شي حاجة. ولكن الكره ميته صاحبي، وماشي ديرها الطريقة هذه وهاد الضربة هذه ودير الحمراء بهاد الطريقة هذه، راه فهمتي. والمنتخب الوطني كخصو يفوز اليوم في هذه المباراة هذه باش يعني كيربح 6 نقاط وكيتاهل. ولكن راه مازال الكره الاخوان. اش بان لكم انتم في المنتخب الوطني؟ واش بان لكم في حمد الله؟ لكم التعليق، تحياتي لكم.